جابوه رجليه caméra cachée ليه، ضيف الرحبوا بيه كل طبق يمد يديه. اللي جابوه رجليه caméra cachée ليه، ضيف الرحبوا بيه كل طبق يمد يديه. البلا طاح عليه ما عرف واش يستنى فيه، هاد عوايدنا اللي جينا نفرحوا بيه. البلا طاح عليه ما عرف واش يستنى فيه، هاد عوايدنا اللي جينا نفرحوا بيه. علاش الزعاف علاش غير اضحك معانا، شنو اللي طيب يا هذا قط ماشي قلينا. يا علاش الزعاف علاش غير اضحك معانا، شنو اللي طيب يا هذا قط ماشي قلينا. مقالب النجوم انا يا خطيني، نيتي جابتني ندور واش داني. مقالب النجوم انا يا خطيني، نيتي جابتني ندور واش داني. فقت لك الجزائرية مبخبخه، الله يبارك، vitaminée. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من أذواق النجوم. أذواق النجوم من قناة الكي بي سي، قناة العائلة الجزائرية، تدعوكم في هذه الأمسية الرمضانية تحت هذه الخيمة التقليدية إلى التمتع بلقاءات حصرية نوعا ما مع فنانين نجوم برزوا في الساحة الفنية ونجوم صاعدون في الساحة، من بينهم الفنان الشاب اللي راح حاضر معنا اليوم، وبعد ما طلبوه les fans تاوعو حبينا انه نعرضوه معنا. اهلا بك محمد بن شنات وصحة رمضان. Merci beaucoup وصحة رمضان كاع الأمة العربية. الله يخليك. و merci beaucoup pour votre invitation. J'ai le plaisir d'être parmi vous. الله يسلمك، شرف لينا احنا نستقبلوك معنا خويا العزيز. قل لي بصراحة، هذا سؤال مهم، est-ce que تغني الاغاني تاع الوالد تاعك؟ فاش نغنيهم؟ Est-ce que تغنيهم في الحفلات ولا تدندنهم des fois عندك في الدار ولا؟ نبغي بزاف le style تاع الوالد ونبغي بزاف les chansons تاعها، parce que avant d'être un chanteur, j'étais fan de mon père، و des fois نغني هكا غنية زوج من تاعه. D'accord، ومثلا واش من الاغنية اللي تغني؟ كاين بزاف، كاين كيما la chanson تاع عصام وهران، كاين بزاف. غني لنا اغنية les fans تاعك اللي راهم يشاهدوا فيك. Les fans تاعنا نقول لهم واش من اغنية؟ الاغنية اللي حبيت، حنا ماذا بينا من الاغاني تاع باباك، parce que الاغاني تاعك راهم يحافظوهم وعارفينهم. نيشان نيشان، par exemple كاين واحد la chanson نموت عليها تاع mon père اللي غناها بزاف، اللي هي le titre تاعها تاع ما نبغيش كي تزعفيا، ما نبغيش اللي يقزيك، انت روحك تعرفيا وحدي نكره بلا بيك، محال اللي تلقي كيفيا، jamais ننسى اللي فوتناه، محال اللي تلقي كيفيا، jamais ننسى اللي فوتناه، jamais ننسى اللي فوتناه، tellement نبغيك نقول لك واه. هذه parmi les chansons اللي نموت عليهم. صح، الله الله عليك محمد. هذه نهدوها للوالد تاعك. والوالدة spécialement. والوالدة bien sûr، هذه غناها عليها sûr. باينة هذه. دوك محمد وصلنا لاخر فقره من البرنامج تاعنا. احنا بعد ما اكتشفنا محمد وفن الغناء رايحين نمروا الى فن الطبخ. فن الطبخ ثاني راه فن قائم بذاته. عندنا les trois chefs متخرجين من معاهد للطبخ، رايح تذوق انت الاكلات تاعهم وانت اللي راح تقول لنا شكون اللي عجبك، وانت اللي راح تكرم وتهدي له هديه للسيد هذا، الشيف هذا. واحد يفرح وزوج. واحد من الثلاثة. نخاف ثلاثه. هذه لازم نختاروا واحد، هذه هي. D'accord، تجوز معنا نذوقوا محمد، تفضل. تفضل خويا. تاكل شتا؟ كول، انا ناكل معاك راح. الشيف الأول حليم، متخصص في الأطباق السورية، تفضل حليم. السلام. صح. الشيف الثاني أمين، عفوا حمزة، متخصص في الأطباق الجزائرية، مرحبا بك. السلام. الله يسلمك. والثالث حبس قيقة، حبس خويا، هذه اللي معانا هذه هي طيبتها. من المفروض هذا واش طيبتها؟ هذا هذا واش بالك؟ أرنب. أرنب، هذا قط، هذا قط كان طيب فيه. مليح بالك تولي دير هاك، تولي دير هاك. هذا قط. ما تاكل قطوطه؟ ما هو موالف، même الكلاب des fois ناكلهم. صحتك. يسلمك. حتى كي تاكلهم. معليش، ديما يكسل يسمى. لا مني صح. بالي الاولى عرفتها بلي قط، غير انت ما على بالكش، ما شنيش. انا على بالي parce que شفتها. هو صح. طيب. قال لي قط، كيفاش قط تجيبوا لنا؟ حسيت القطوطة بيه داري. لهنا؟ ناكل من داري. القطوطه. هاو des fois باش دوك تشوف عيني يديروا. راك تبان شويه. هاو ندي لهم. بصح سمح لي، كيفاش تجيبوا لنا القطوطه لهنا؟ هذا ال plat شكون جابوا لهنا؟ قلبي تفكر كيفاش كان طيب. راكو غالطين، non؟ هذا تاع شنو هو؟ واش جابوا؟ عيني بدي. كنت تشوفوا فيه شنو باش نجيبوه له؟ جبناه له شنو؟ جبناه شينوي هذا. واش؟ علاه واش جابوا على لهنا؟ بالي شكون جابو هنايا، هذا قط. صافي تقتلوا السيد normal، من بعد تقول له سمح ولا كيفاش؟ شي انا يا اخو اللي نطيب. كيفاش وكيفاش ال plat جا لهنا اخو؟ يا اخو صلاة غلطة، اسمحوا لنا بزاف بزاف. صح سمح. كيفاش سمحوا لنا السيد أخو؟ تقول له سمح. توكلونا القطوطه ومن بعد تقولوا لنا سمحوا لنا. ماشي ليه، هذا ماشي طيب ليه يا اخو. اي بصح ما تغلطوش، ما تجيبولناش، ما تبعثولناش اطباق اللي ماشي destinés les invités تاعنا. هذا يا حنا هذوك spécial على شينوي. بالي كاين شناوه هنا والهنوده هذا وكاين spécial شينوي يا اخو. مدوا لهم d'autres plats، ماشي ما تمدولناش القطوطه. اسمح لنا يا اخو، يرحم والديك. بصح ما فهمتش، نتوما تجيب واحد ما يهضرش. واش يا dommage خو. ما تهدرش. ما تهدرش. باينة ما تهدرش جزائريه، هذه شينويه. تهضر شنويه، اسكت. تعرف شي كلمة شنو هي؟ عارف غير ليخا. تسكويلا ليخا. لي خام انا. مرحبا. التحية تاعهم ني هاو. هذاك شنو؟ ني هاو، هذاك مياو. قالت لك دوك لا ما متناش، normalement مادام راه في كوزينه هنايا وكاع في اوتيل كيما شحال من هكا. واحد كاين خويا؟ قلت رانا بواحد 18 واحد، كل واحد يطيب. لا. كاين مسابقة راه. بصح دوك فاهمك، مسابقة هذه اللي راهي، مادام قط راه يطيب في اوتيل كيما هكا باش يمدوه للناس ياكلوه، ما تجيش يقتل بنادم. كاين شناهو، كاين شناهو، كاين. اصلا ما غير شنو اللي ما يموتوش، ما فهمتش الكلام. هو فين هو واحد واحد. بكر. اللي جابوه رجلي caméra cachée لي ضيف الرحبوا بي، كل طبق من يدي. اللي جابوه رجلي caméra cachée لي ضيف الرحبوا بي كل محمد راك شاركت معنا. merci beaucoup. مقالب. الله يعطيكم الخير. واش هذا عوايدنا اللي جينا. زيما من الصحة، ونتمنى كاع بنين. كاع الأمة الإسلامية تكون بخير. بلي قط ولا بشي؟ لا لا، بالي جميل ومن بعد. علاش زعف؟ علاش معانا شنو اللي طيبي؟ هذا قط ماشي كينا. علاش زعف؟ علاش حق معانا؟ يا علاش زعف؟ علاش غير حق معانا؟ شنو اللي طيبي؟ هذا قط ماشي كينا. يا علاش زعف؟ علاش غير حق معانا؟ شنو اللي طيبي؟ هذا قط ماشي كينا. ما طالب منه انا يا خطيبي، نيتي جابتني ندور واش داني. ما غالب النجوم انا يا خطيبي، نيتي جابتني ندور واش داني.